شكرا عليكم كثيرا. شكرا في حضرتك. حضرتك عامل ايه؟ لا انا اتفضل هنا. احنا اي رئيس جاي لازم نحل مشكله المواصلات الاول. ايوه الاولويه. اولويه اولى. ايه شرفك؟ انا اولا بعتذر عن تاخيري عن الميعاد غصب عني. ثانيا انا عندي موعد الساعه 8، يعني المفروض اتحرك من هنا 7:30 تقريبا. وقتنا كده بادئ الدور بالاختصار، وانا عاوز اسمعكم بالتركيز ثم اعقب بالتركيز ايضا. هو مش عارف، متهيألي احنا بنتكلم حزب العدل نتأخر عشان الواحد معاهم شوية. لا هي المشكلة إن حزب العدل كمان بعد يعني الدنيا كده متراكمة على بعض. فباعتبار كنت الأصوات العائمة تستحمل الموضوع. احنا مش هينفع ناخد حضرتك بقى في المقر، انما احنا سعداء ان حضرتك خصصت لنا الوقت دوت، واحنا بنحترم تاريخ حضرتك والنشاط المكثف. احنا بنصنف حضرتك كناشط قبل صحفي وقبل كاتب كبير وقبل زعيم حزب وقبل برلماني. فاحنا جايين نستفيد من خبرة حضرتك ورؤيتك، جايين نطمن على الحملة وحضرتك على الصعيد الاقتصادي، على الصعيد الخارجي. احنا ائتلاف الاصوات العائمة جماعة ضمير التوعية بتضم 6000 ناشط في جميع محافظات مصر. هدفنا حاجة واحدة بس، إن المجموعة السلبية، الشريحة السلبية من الناخبين تكف عن ترددها وتنزل تحسم الانتخابات قصاد اللي بيصوت على عصبية أو على المال. يعني أي حد متردد ده كويس. هو مشكلته إن بقالنا 60 سنة ما عندناش الثقافة دي الاختيار. هو عنده في بالنا الثقة، فهو مشكلته إن هو أولا مشكلتي يعني إن أنا حاسس إن الأصوات العائمة دي هي الأصوات المحترمة جدا اللي ممكن تفرز لنا جمعية عمومية تيجي كويسة قوية تطلع لنا ناخبين ممثلين عنها في البرلمان وفي الرئاسة، وحتى بعد الانتخابات تبقى جماعة ضمير، تبقى همزة وصل بين الأصوات العائمة واللي نجح. اللي نجح ده نجح على برنامج بتقول له البلد الثالث عندك متعسف فيه مستجاب. احنا مالناش مصلحة، أنا ما بروجش حد، إنما نفسنا المجموعة اللي هي عائمة دي أول حاجة تنزل، ثاني حاجة تنزل على أسس موضوعية. يعني ما تقابلش واحد وتقول هو ده الوحيد ده ممتاز، شافتش بقية البدائل السياسية المطروحة. الحاجة الثانية إنها ما تديش على عصبيات طبعا وعلى فلوس. فإحنا في الإطار ده بنخطط النواة الصلبة بتاعتنا 6000 دول، بإن إحنا بنعمل ورق يمثل شرائح سنية زي ما حضرتك شايف مختلفة، ومحافظات مختلفة، ووظائف اجتماعية مختلفة. يعني سريعا أعرف حضرتك بالأعضاء: أستاذ محمد عبد السلام من اللجنة الإعلامية بحث الدكتوراه، أستاذ عبد الكريم من قنا، أستاذ هشام من شرقية، حاج رزيعة من شبرا، المهندس أحمد نظير أمين التنظيم، الأستاذ شيماء عبد العزيز، أستاذ أحمد عبد العزيز من الشكوات، أستاذ نجلاء ممثلة النوبة رقم 1، الأستاذ إسلام زميلنا، الأستاذ حامد باحث من نجا حمادي، أستاذ عمرو اللي بيصور من دير أم السلطان منطقة القاهرة هيشرح لنا فين، الأستاذ محمد صديقنا، الأستاذ مصطفى الإثريبي بتاع الأرصاد الجوية وعنده غاية التطوير. أستاذ مصطفى هو شاور بالكاميرا عشان نعرف. الأستاذ حسام عبد اللطيف حضرتك قابلته مع الدكتور عصام شرف ممثلنا في النوبة، والأستاذ إيهاب هو من السويس ومحاسب وناس عارفين دايما. في أستاذ حماد قلت إن هو باحث من نجا حمادي. أهلا وسهلا.
فاحنا نامل ان حضرتك تدينا رؤيه عن البرنامج والحمله، رؤيه مصر طبعا مختصره عشان الوقت، وتتيح لنا يبقى في مجال لطرح اسئله في نفس الوقت، ورؤيه حضرتك للائتلاف ده ومجموعه التوعيه دي ازاي احنا برضه اختصار للوقت بشكل موازي من 1/7 بنعمل جولات في المحافظات للتوعيه، عايزين نسمع راي الناس ونشوف ازاي المجموعه السلبيه دي تشارك، وازاي الاسس الموضوعيه نختارها مع بعض. احنا بنختار عليهم 20 معيار يصوتوا يختاروا بينهم وبين نفسهم عليه. فاحنا نزلنا امبارح كنا في المنيا، القوات النخبه بتاعتنا دلوقتي راجعه من اسيوط، في نواه صلبه طالعه بترجع تقابل المجموعه اللي هناك وتدعو الناس انها تسمعهم صوت. يوم 15 كنا في بنها، نزلنا بهتيم، نزلنا رجل الفرج، سيدي جابر، وتعاوننا مع وزير الثقافه في ان هو ادانا اصول الثقافه كلها. اي وقت بيفتح لنا نسمع الناس والناس تسمعنا. هم اللي بيطلعوا على المنصه، كويس ان حضرتك ما خليتناش نقعد على المنصه، لان احنا بنطلع الناس على المنصه 4/4 واحنا بنقعد تحت نسمع ونسجل. خدنا معانا العشاء مساء وعملنا خطوط كويسه في المصري اليوم، في تغطيه اعلاميه كويسه للاختلاف، وقابلنا شيخ الازهر قاده احزاب. فاحنا نتطلع ان حضرتك تدينا رؤيه للائتلاف او نصيحه وتطمنا على الحمله ماشيه ازاي، ورؤيه حضرتك طبعا الثقافيه وتقديرك للفن. حضرتك يعني مش عايز اقول كتبت عنه، حضرتك مارست فعلا وقدمت نموذج واثنين في المجال ده. فلو حضرتك تدينا كلمه كده بكون سعداء. اولا سعيد بكم جدا، اهلا وسهلا، وشرف بلقائكم جميعا. طبعا كمان انت عارف الدكتور احمد فؤاد. انا اتفضل. طيب كويس قوي. شكرا. بدأ من اسمكم اللي انا معجب بيه، اصوات العائمة، اسم مش نمطي، انتهاء الى هدفكم اللي هو اخراج الذين اعتادوا ان يكونوا في الظل الى الضوء او خارج المشاركه لانهم يشاركوا. ده هدف جميل جدا. وما بينهما ان انتم تستخدموا اساليب من وجهه نظري مش نمطيه. ومرورا بان انا عاجبني جدا تكوين الوفد اللي موجود، يعني يدعو للثقه والاتفاق. فانا بحييكم على كل ده، ارجو انكم توفقوا في مهمتكم. اعتقد ان فكره المشاركه يحكمها بالدرجه الاولى اطمئنان المواطن المصري لان صوته سيحترم، وده التعبير عنه والضمانات نزاهه الانتخابات. وبحكم تجربتي الرغبه في المشاركه رغبه اكيد عند المصريين، والاحجام عن المشاركه عاده كان بيبقى ناجم عن الاحساس بان طب وصوتي هيعمل ايه؟ اذا ضمن ان صوته هيحترم وهيبقى له نصيب في صنع سياسات البلد واختيار سياستها وحكمها بالتاكيد فيهم، اعتقد ان احنا هنبقى نملك بال واسع. طوابير الدستور ادت لنا مؤشر على ده، وانا في اعتقادي ان الانتخابات القادمه في البرلمان والرئاسه هتثبت هذا الامر. ده العامل الرئيسي. في عوامل مضافه من بينها ليس المشاركه ولكن يعني تحسين ناتج هذه المشاركه. الناس هيروحوا اذا اطمنوا ان الصندوق ده، لكن عشان يروحوا ويختاروا افضل اختيار يخدم مصالحهم يعبر عنهم، هنا يجي دور قضيه الوعي، وجزء منها الجهد الجماعي ان يكون في معايير الاختيار من يمثل الناس، تبقى في قدره على توصيل هذه المعايير باساليب بسيطه تصل للناس وتدخل في وعيهم، بحيث اذا اقنعتهم يطبقوا المعايير على المرشحين، ففي الحدود ديت اظن انتم تلعبوا دور اعتقد ان هو مهم. دكتور جمال احمد رئيس قسم في كليه الألسن جامعه الشمس، ووالده يساري متميز. وإذا تمكنا أن مصر فيها عدد كافي من المبادرين بحب وبإخلاص للقضية ومتطوعين على طريقتكم، لأنهم في حالة تفاعل مع الناس، أظن ده
مش هيخدم فكره توسيع المشاركه اللي ضمانتها الاولى مش جهدكم، ضمانتها الاولى ضمانات نتائج الانتخابات، لكن هيخدم قضيه ان المشاركه دي تبقى تدقق وتحسن الاختيار. وانا طبعا بالتاكيد كمصري مستفيد من الجهد اللي بتعملوه، عشان كده لازم اشكركم، وكمرشح مستفيد من الجهد اللي انتم بتعملوه، لانه من الذين يظنون انه اذا تم تدقيق الاختيار وتحسنت يعني قدرتنا على ان احنا نختار ربما فرص واحد زي حالتي هتبقى احسن. عشان كده بعتبر ان الجهد اللي بتبذلوه بطريقه عامه مفيد ليا كمواطن وكمرشح ايضا. اي جهد احنا ممكن نسهم بيه في انه اللي بتعملوه يبقى منتج اكثر وميسر اكثر، اظن ان انا شخصيا واعتقد والحمله هنبقى مرحبين بان احنا نبذله بصيغه التعاون اللي ممكن تعملوها انتم مع شباب الحمله. الكلام عن الحمله ممكن يبقى متروك للحمله، هي تقدر تقيم نفسها وتقيم. انتوا عارفين ان المفترض يعني انتوا اكيد تنصحوا الناس بمعايير ودققتوا معايير وعارفين مذاكرين كويس بما في ذلك برنامج. لا زال انا افضل ان الوقت اللي انا اسف ان هو ضيق اكون في حاله استماع لكم او اجابه على اسئله او وجهات نظر ممكن تطرحها. بجدد الترحيب بكم والاعتذار عن تاخري عنه. هو احنا يعني طبعا حديث الساعة الاجتماع الصباحي مرشحة رئاسة حضرتك كنت مشارك فيه. احنا ما عندناش تصريح بالحديث عن الاجتماع، انا ملتزم بهذا، لكن الرسالة اللي عايزين نديها ان الذين يتنافسون لديهم فرصة انهم ايضا يتفقون على ما يعتقد من استشعارهم ان هذا يفيد يفيد مصر في هذه المرحلة. واحنا بنشتغل على شوية مطالب اعتقد ان يعني حاله توافق فيما بيننا، وفي نقطه رئيسيه بينهم ازاي نضمن انتقال السلطه الى المدنيين برلمانا ورئيسا في اقصر مده زمنيه وبافضل ضمانات لديمقراطيه هذا الانتقال ونجاحه. حد انسحب فعلا ولا كانت إشاعة؟ ما عنديش تعقيبات على اي تفاصيل بعد الستيتمنت البسيط اللي قلته لكم.